فيلم بيرفكت سنس من إخراج ديفيد ماكنزي واللي اتعمل سنة 2011 بيبدأ الفيلم مع سوزان اللي كانت عالمة متخصصة في علم الأوبئة، وهوب قابلت حالة بالصدفة فقدت حاسة الشم، وبيقول لها المشرف بتاعها إن دي مش أول حالة، دي ظهرت في كل حتة في العالم، والغريب بقى إن العالم كله معرض إنه يتصاب خلال 24 ساعة، وإن مفيش أي ارتباط ما بين الأعراض وأي عدوى تانية. وفجأة يظهر مايكل اللي كان شغال شيف جنب بيت سوزان، وبرضه بيتقابلوا بالصدفة لما قرر إنه يشرب سيجارة، بس ما كانش ينفع من غير ما سوزان ترميله الولاعة، ما هو مفيش دخان من غير نار. أبحاث بقى واختبارات وقعدة مكاتب وأسئلة كل شوية، يعني ده فيروس ولا ده برد في العظم؟ المهم الناس كلها عمالة تبكي بدون سبب أو بسبب، كأنك طول الوقت عمال تشم في بصلاية، ومن كتر ريحة البصل ما عادوش بيشموا. حالة طوارئ عالمية اتفرضت، لكن في عز الظروف الصعبة ديت كان في قصة حب بتبدأ بين مايكل وسوزان لما قرر يعزمها على المطعم اللي شغال فيه بعد ما اتخرب بيته. وكطابع كل النساء وحبهم للنكد في أحلى الأوقات، افتكرت والدها اللي مات من 50 سنة لمجرد بس مايكل يبدأ يواسيها. ما علينا في اللي حصل بعد كده. المهم لاحظوا انهم فقدوا حاسة الشم بالصدفة لما حب يعمل لها فنجان قهوة من بن العميد اللي ريحته ملهاش مثيل. وكعادة أصحاب المطاعم، على الرغم ان الأغلبية لا عادوا بيشموا ولا حاسين بطعم الأكل، قرروا انهم يقدموا أكلات مخصوصة وهم وحظهم بقى، سواء كان الأكل ليه طعم ولا ملوش، ما كله رايح. المهم سوزان قابلت صاحبتها جين عشان تحكي لها انها خايفة تحب مايكل ويطلع راجل زي اللي قبله. بس سيبك انت، وباء عمال ينتشر وناس عمالة تصاب وحواس عمالة تفقد، وناس بتقول ان دي كائنات غريبة وناس بتقول ان ديت كائنات فضائية ودول عايشين في قصة حب. وفجأة تظهر اعراض غريبة وحالة من التوتر والخوف والقلق وحاجات غير منطقية. لا ده مش بس كده، ده بيقلب كائن مفجوع وعنده شراسة للاكل بصورة غريبة، تحسه كده انه عنده نوع من الديدان، وكل لما ياكل يجوع اكتر لمجرد بس خايف انه يفقد حاسة التذوق. وفجأة يفرضوا حالة الطوارئ تاني ومشاكل عمالة تزيد وتطهير وتعقيم، ودول برضه ما زالوا عايشين في قصة حب وبيحاولوا يثبتوا ان الحياة لازم تستمر. وكطابع كل البشر ان اول ما يحسوا ان نهاية العالم قربت يقوموا يعترفوا لبعض وكل واحد يقول اسراره. تقوم سوزان تعترف لمايكل انها بتكره ولاد اختها وانها ما بتخلفش، وقام مايكل قال لها يا ده انا حاسس بالذنب عشان كنت بحب واحده وطلعت تعبانه وماتت، ما تسيبينيش يا سوزان يا عم انجز. الناس عماله تتجنن بره ويقطعوا في بعض وانتم ولا هنا، مطاعم بتتقفل وحجر صحي بيتعمل وسوزان بقت في الشارع، لحد ما مايكل ازاي تقعد في الشارع وانا موجود واخدها البيت عنده. بس ما كانتش واخده بالها ان دي بدايه قبل ما المعلم يتحول ويجيله جنون وانهيار. الكل بقى لا عاد بيشم ولا بيدوق ولا بيسمع، وهنا يجي ابداع المخرج انه يخلي سوزان ترجع لشغلها تاني عشان تشوف حل. بس بعد ايه بقى؟ دي قاعده متاثره وعماله تقول للفيروس انت مين وجيت منين وازاي وحاجات غريبه يا فندم. من ناحيه تانيه فوضى في كل حته، وناس عماله تسرق وناس بتحاول تبني وانت ولا انت فاهم اي حاجه. بس الغريب بعد ده كله ان كان لسه في امل، والكل بيحاول يرجع لطبيعته ويعيش حياته مهما كانت صعوبتها، لدرجه انهم حاولوا يتواصلوا مع بعض لغة الإشارة. حتى سوزان قررت إنها ترجع لمايكل ويحبوا بعض تاني ويقربوا من بعض أكتر. وفي الخطوة الأخيرة للأسف فقدوا حاسة النظر والدنيا بقت ضلمة. يا حزن الحزن. المهم إن الفيلم ده كان بيقدم رسالة إن مهما كانت صعوبات الحياة كانت لازم برضو تستمر. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، واستنونا في حلقة جديدة.